اودي اينا اوسيمين، اينا اوسيمين هذا كيطير، كيجبد كرة في السما لهيت شويات، كيضرب بالراس. جات مع المغرب، المنتخب المغربي ويتحدلو ازمتوه والله ما خلاوه يتنفس بالله. ها كيشد كرة كيحيدها له، غير يشد كرة كيحيدوها له، زعما وحق ربي لا برافو عليهم. واخا شتي هذا الماتش هذا فيه stress، تفرجت في stress، كلشي مستريسي. انا بعدا راه هرب ليا حماقيت في هذا الماتش هذا وحق الرب العظيم. première mi-temps، deuxième mi-temps، الشوط الاول، اشواط اضافية، بيلانتيات، صافي تما stress زعما هرب ليا. ولكن راه برافو عليهم. شوف تقاتلوا، المنتخب المغربي تقاتل جابها بدراعو، تقاتلوا النيت، تحاربنا. نيجيريا راه ما ساهلاش، نيجيريا صعيبة باش نكونوا واضحين، صعيبة راه هي. شوف المنتخب اللي صعيب في هاد البطولة، في هاد الكان ديال كاس افريقيا هي نيجيريا. ولكن المنتخب اللي صعيب على نيجيريا في هاد الكان هو المنتخب المغربي، حيت نيجيريا فاش كانت غادي تتلاقى مع المنتخب المغربي كانت ضاربه له الحساب، راه نيجيريا كانت خايفة منه. ولعبنا واعر والله الا لعبوا واعر الدراري. هذا الماتش هذا راه زعما ديال التاخير، راه احسن ماتش داز في هذا الكان هو هذا الماتش هذا ديال المنتخب المغربي مع نيجيريا، وال stress والرعب والروينه. ولكن والله الا تبارك الله عليهم، والله الا لعبوا واعر والله الا عجبني هذا الماتش، الا زعما برافو عليهم. وراه الكاس باين ديالنا والحمد لله.